بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل النهاردة شيش طاووق من البداية للنهاية. معانا ورك فرخة، هبتدي اخليه ونوري الناس ازاي بنخلي الورك عشان نجهزه ونعمله شيش. بمشي بالسكينة جنب العظم سنة سنة كده وبراحتي عشان ما هدرش اللحم في العظم. ولاحظ ان السكينة لازم تكون حامية عشان تساعدني وانا شغال، عشان السكينة بتبقى باردة بتهدر لحم كتير في العظم. برضو بنخلي بالنا ان تكون القرقوشة بتاعة العظم تكون في ال في عظمة الورك، ما تجيش في اللحم عشان ما تتعبش اثناء الاكل. ممكن الشيش يتعمل من ورك الفراخ، صدر الفراخ، لكن احنا النهاردة هنعمله من الشيش، وانا عن نفسي بفضل الورك في الشيش عن الصدر. دلوقتي انا خلصت العظمة، هي نضيفة مفيهاش لحم ولا حاجة. ابتدي ادي الشيش عندي بعد ما خلصت. منظر الشيش بعد ما خلصت حاجة جميلة بسم الله ما شاء الله. ابتدي اقطعه قطع صغيرة مناسبة، عشان ابتدي اشكها في اسياخ الشيش. ولازم تبقى قطع مناسبة عشان تستوي بسهولة، بالذات ان انا هعمله على الفحم. فالفحم محتاج حاجة يعني صغيرة عشان قوة النار توصل لقطعة اللحم فتستوي كلها، تبقى بتستوي بشكل كامل. كده دلوقتي انا خلصت تقطيع. ده منظر الشيش بعد ما قطعته. هبتدي اجهز التتبيلة عشان اتبل الشيش. عندي دلوقتي انا عندي جبت علبة زبادي، اجي احط فصين توم، بصلة صغيرة، اجيب بعد كده طماطماية مبشورة، او ممكن استبدلها بمعجون طماطم او صلصة حسب الرغبة يعني. آه بعد كده اجيب عصير ليمونة، تمام كده. بعد كده اجيب عندي البهارات، عندي بهارات بابريكا، كزبرة مطحونة، بصل بودر، توم بودر، فلفل اسمر وملح. الحاجات دي كلها اضيفها على التتبيله اللي عندي وتتخلط كويس، تديني طعم كويس جدا زي تتبيله المطاعم بالظبط. كمان اضيف عندي معلقه خل. بعد كده اضيف ما يعادل معلقتين زيت، ممكن نستبدله بزيت زيتون على حسب الرغبه، على حسب اللي بيعمل ما بيحب. بعد كده ابتدي اقلب تتبيله عندي، تتبيله زي بتاعه المطاعم بالظبط، تدي نفس شغل المطاعم ونفس الطعم اللي المطاعم. كده انا خلصت. ابتدي اتبل الوراك عندي اللي انا قطعتها، واحرص ان الشيش كله يتقلب كويس، كل قطعة شيش يوصلها تتبيلة عشان نستفاد بالتتبيلة، والقطع الشيش تشرب طعم التتبيلة. خلاص انا قلبت كويس. بعد كده ابتدي اغطيه بقطعة استرتش واسيبه في التلاجة اقل حاجة ساعتين. كل ما يزداد فترة اطول يبقى الطعم افضل. كده انا جهزت الخضار بتاعي اللي عندي اللي هعمله للشيش. كده انا خلصت تجهيز الشيش عشان ابتدي اشويه. على فكرة السياخ ديت ممكن ننقعها في المية فترة عشان ما تتحرقش مننا اثناء التسوية. ابتدي احط الشيش عندي على الفحم. ممكن ناس تسوي الشيش ده في البوتاجاز، في فرن البوتاجاز، بس الفحم بيبقى افضل بكتير واطعم بكتير وبيدي نكهة عالية جدا وطعم ممتاز. قلبت انا كده الشيش عندي